عليكم. هذه الغسالة حاولت أجيب أحد يركبها حق المطابخ. في البداية يوم كان العامل الحالة بيركبها قال لي بيركبها ب250، كان بياخذها له طبعا. فيوم قلت له يحتاج لها خشب قال لي تراها ب700، وإذا تبي تركبها الستينلس 1200. قلت له مو مشكلة أركبها، بس إنه ما يعني مع الضغط اللي قاعد يصير الحين مع الضريبة وهذا معطيني أشكال، فما سووها. فقمت أنا وركبتها، لكن الحين توهقت. جبت نجار يسوي لي الخشب، طبعا الشغلة بسيطة برضو ما يبغى يسويها، فقلت أنا بسويها. فرحت لساكو وشريت الأغراض اللي احتاجها، وكلها يدوية، وكانت بتاخذ وقت طويل، لكن الحمد لله رزقني الله واحد يعطيني إياها أسويها أنا بنفسي كهربائية. فإن شاء الله إنها تزبط. خلصت مفكك الخشبة طبعا. كانت ملزقة ففيه بعض الخرابات. مين مشكلة بعضها، إن شاء الله نقدر نعبيها ونصفرها بعدين نصبغها بويه. لكن المشكلة مو هو هنا، المشكلة الكبيرة إن بالطول ولا بالعرض تكفي، فبوريكم إياها على المغسلة على طول. الحين قطعت هذه تقريبا نص الحجم اللي أبغاه، فبأخذ الصغيرة هذه وبحاول أركبها على واحدة من الأخشابة هذه. بقص الخشب، بقصها 58 سنتي، هذيك تقريبا 62، بحيث اني اغلف الالمنيوم بالطبقة الامامية للخشب. بقص واحد يدوي من الجهة هذه، ومن الجهة هذه بقصها بالمنشار الكهربائي. نشوف كيف. بعد 10 دقائق هذه النتيجة، هذا الخط اللي يبيه وهذا الخط اللي طلع معي. عادي بينا نصلحها بعد شوي، نخلص نقطع بعدين نصلح الخط نخليه مستقيم. هذا اللي قطعته بالمنشار الكهربائي، فيه الزيادة هذه يبغانا نتخلص منها، وهذا اللي قطعته بالمنشار اليدوي برضو يبغانا نتخلص منها. في جهازين، واحد كهربائي وواحد يدوي برضو علشان نساويها. فببدأ بهذه بما أنها قليلة بسويها باليدوي، بعدين بسوي هذه بالكهربائي. باقي الجزء هذا أقدر أصنفره، لكن ودي أجرب الجهاز اليدوي. يلا بسم الله نجرب. خلصنا الجهة هذه، شوف باقي الخط، بقايا الخط الأسود، فممتازة. الباقي نصنفره. لو تلاحظون هذا مايل، يبغى نسوي الجهة الثانية، لكن بسويه بالجهاز الكهربائي. هذه القطعة ما خلصت منها، يعني تقريبا مستقيمة، في هنا شوي نازل تحت، لكن مين مشكلة، أصلا بغطيها بالألمنيوم فما تفرق كثير إن شاء الله. هذه قطعة الألمنيوم تحت الخشب، فإن شاء الله إننا بنلبسها بتصير الوجه اللي وراء هو وجه غسالة المواعين. بسم الله. سويت هذه ممتازة وكل شيء، لكن صراحة ما ودي أخرب الخشب لأنها مهي طويلة، ودي ألف بها بعد مرة ثانية وتصير أضرب المسامير من ورا، ما تطلع المسامير واضحة من جنب. فبعيد شغل الألمنيوم، الخشب ما ودي أخربه صراحة. هذه القصة الجديدة طولتها تقريبا، بدل ما خليتها 4 سنتي زيادة خليتها 10 سنتي، فالحين بقصها بطريقة ثانية.
الجهة هذه طقيتها بالمطرقة وبالجهاز حق الخشب لين شققت، والجهة هذه بالسكين، لأن عقب ما قصيت هذه قدرت أقص هذه وأنحتها بالسكين بعدين أفرفرها لين تطيح. لكن هذه الحين بعض الأجزاء حادة بقعد أصنفرها علشان ما تجرحني. حطيتها هنا إن شاء الله ببدأ ألف الألمنيوم على الخشبة. هذا اللي انتهيت عليه، راح استخدم هذه بدال الطاولة، طاولة صغيرة مرة، فنجربها بسم الله. تقريبا خلصت، لبسته الخشب من قدام، بس باقي زوائد هذه ألفها واضربها مسامير. يلا بسم الله. الحين باقي نركب الباب على الثلاجة، فهم حاطين لي 4 مسامير، 2 في الوسط و2 تحت، اللي هم هذولي 1 2 1 2. الباب هذا بيعلق إن شاء الله هنا بعد شوي. الحين ركبت المسامير وركبت هذه تدخل هنا تمسك الباب من تحت، وهذه المفروض انها دبل تيب يمسك من هنا الين اركب المسمار هذا اللي فتحت له هنا، لكن مع الألمنيوم احتمال ما يمسك، فبجيب مخدات احطها تحت الباب لين اخلص شغل. الحين الباب ركبته، المسمار ركب هنا من هنا، وهذا المسمار ركب. هذه الغسالة عقب ما خلصت ممتازة جدا، بس باقي الشغل اللي تحت يبي لي اركب لها نعلة